خلينا نشوف إذا نزلت ل1005، شوف إذا كان بزبط الإشي. okay اخضر اخضر اخضر. okay شكله stable. يلا ذهب لك. هي انا بقول لك شو المشكلة، انه مرات basic او يعني ايتها ISP بيعملوا زي بخفضوا سرعة ال upload، بيعطوا priority لمحل تاني. Sorry I was babbling. انت سامعني منيح لا؟ انا سامعك كثير منيح، وانت سامعني كويس؟ تمام. هي حتى كمان latency صار منيح. طيب يلا يلا تعال نكمل. طلع الصورة هاي محلاها. انت بتحب ال spectacle كثير، انت بتحب ال spectacle عشان هيك. انا دايزي، اسمع دايزي ريدلي صبية حلوة وما فيش شو احكي يعني. بتعرف انه طلعت باخر interview اشي فضيحة، يعني بتحكي انه هي مش privileged. ايش مش privileged؟ بخيات ربك. بتعرف انه هي جاي من عيلة كثير غنية وابوها معروف بكل هوليوود، وبتيجي بتحكي انه هي ما مش privileged وما حصلتش على هذا ال role بهالسهولة. Oh my God، لما حكتها بتعرف مين قلب؟ معقول مين معقول معقول؟ بتعرف شو معقول انه ما بتعرف مين قلب عليها؟ قلب عليها كل دول ال progressive social justice warriors قلبوا عليها. كانوا معي بالبداية، بس لما طلعت بهذا التصريح قلبوا عليها. يعني طيب. ابوها بدك تقول لي دافع واسطات ودنيا عشان ابوها بعش مين هو، بس انا كيف ما فهمت انه واصل كتير مش شوي، يعني بتحكي influencer للفلومي وهاي الشغلات. ف وانا شفت بيتها يا زلمة، بيتها it's fucking insane. يعني بتحكي لبنت اللي ما كانت بحياتها ما فاتت على تمثل الا اول مرة ب Star Wars. بتعرف وين اول spotlight كان إلها بالتلفزيون؟ بشو اسمه، Toast of London، فيلم comic كانت هيك بس يمكن 5 ثواني، هاي كل ال spotlight تبعتها. باقي شغل اعمالها كان بالمسرح. بريطانية هي، بريطانية. Obviously يعني لغتها. لا، لهجتها كثير اسكتلندية، مش اسكتلندية، استرالية. استرالية بتحسها. بقى بتحس عليها بريطانية. بتصدق هاي طولها متر و70 يا زلمة، مبين قزمة هي. هي طويلة؟ مبين قزمة، متر و70. متر و70 مش هالقد، مش هالقد طويلة. مش قصيرة. Okay. هي مبينة هيك جسمها قليل، مبينة كأنها قصيرة. كتير. بلشت انزل بال fuck. طيب تعال نجرب نكمل. يلا. انت بتعمل play ولا انا؟ اعمل انت. يلا. هذا هو. طيب. لازم نلاقي لنا شيء جديد لسه. طيب. فيلم هذا مش راح احضره ب IMAX اكيد. يعني هاي ال 3D ما 3D بالسينما قلعات. يعني اخر مرة لما حضرت بطلت افهم وين انا موجود بالقصة. اوه streaming بدي من اول وجديد على فكرة. بلش 3 دقايق صار له. لا لا. بلش من اول جديد؟ لا استنى شوي. انا نزلته وطلعته كمان دور. انه عندي مشاكل عم بيطلع عم fuck. عندي fuck no please. طيب فسر لي لسه شو قصة ال dagger بالاخير؟ شفتها هاي؟ وين؟ هون، هون بهذا. احطه. Yeah. If this fails, it was all هون for بيقولوا لك nothing. اسمه على dagger، مش dagger، مش عارف شو اسمه. Oh my God. Wow wow wow، وقف وقف وقف. وين راح؟ وين راح؟ قبل. عم بدور عليه، عم بدور عليه. هون هون. استنى. Let the final battle begin. لا هون يمكن. We've got friends out there. Oh God. Good people will fight if we leave. ايوه حتى نشوف. لا يا زلمة، ليش كملت؟ Now we take the war to them. ده وقفوا. استنى، انا صرت كابس من عندي. Oh fuck، وين راح هسه؟ لا لا، قدام شوي. في انت عندك delay ببين. Fight if we ايوه. شو قصته هذا؟ انا نفسي افهم شو قصته، شو هذا؟ هذا قبل ما يوصلوا ال Star Destroyer. بس ليش بفكر دخلوه اسا على الفيلم؟ شو جاب لجاب؟ مبين بلاستيك يا زلمة. بلاستيك على الاخر مبين. بس طلع كيف مسكيته هي كمان بين راس، شو اسمه، راس، بين روسهن التنين. مبين زي كأنه حاطط اشي بمنخاره. اه والله جاي احكيها. طلع له حلقة بمنخاره. بتعرف انه ايش هذا؟ ايش هذا؟ انا جون جربت بحبشت على فكرة، ما لقيتش اشي عنه. بتعرف ما حداش عم بحكي اشي عليه. لا ولا لا انا بال leaks مكتوب ال dagger انه بوصلها لمحل وهيك، بس ما اهتمتش فيها القصة كتير. يعني كنت كل وقت عم كل مرة عم بقرا سطر وهيك، تعرف، خلاص مشان الله خلاص هيك يعني كل وقت. يعرفوني فيها. قرفوني يا زلمة. المهم، جون بويجا فين اللي وراها هذا؟ فلت لسانه باخر interview. والله. يعني حكى هيك لمح انه انا مش فاهم وين انا موجود، هيك تعرف يعني انظلم كتير هو بالفيلم الاخير، انه كان مزبوط. كان كل وقت off، كان هيك زي همشوه كتير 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 كتير. ولما فلت اسا بال interviews بدل على شيء واحد، انه كمان مهمش بهذا الفيلم، مش راح يكون على قد يعني. انه كمان، شو اسمه؟ ايش؟ مش بس مهم، مش مهمش، ولكن انه مش راضي كمان على النص. يعني حتى لو انه مهمش ولكن النص منيح، ما كانش الواحد بيحكي بيفتح نيعه. مزبوط. بس مزبوط بس مزبوط. لو انه، لانه النص عاطل على ما يبدو. النص عاطل جدا. لانه انا قريت، حضرت له مقابله قبل، بيحكي انه هو واحد من ال fans، هو من المشجعين الكبار تاعون ستار وورز. بتعرف في عليه شغله بتضحك، انا على فكرة بحب حلمه انه يلعب دور بستار وورز، يمثل. انا حبيته كشخصية اكثر من ري على فكرة، بني ادم كان بجنن بالفيلم الاول، يعني كثير حبيته. انا قلت الفيلم كان ممكن ينجح، كان ممكن ينجح لو انه هو كان الشخصية المركزية من البداية للاخر. انا كنت بايد هذا الشيء. المفاجاة راح تكون اذا هو بيلعب دور مركزي لسه بالفيلم. شبه مستحيل، شبه مستحيل، لانه عندك عرصة اخت شيلن كاثرين كينيدي، هي اللي حطت هي اللي دعست كل الافكار، هي عم بتحط الفكرة تاعتها بالفيلم. يعني بتشوف انه، بتعرف انه الفيلم ستار وورز بالاساس ما كانش تابع ما كانش لازم يعمله جي جي ابرامز ولا راين جونسون، كان في مخرج قبل. المخرج اللي قبل كان عنده فكرة بتجنن، كان عنده فكرة بتجنن وله له تاريخ منيح. The rise of the rise of the stormtrooper. لا المهم مين مين ال مين ال مين ال طحاه من ال من من لوكاس فيلم؟ كاثرين كينيدي، لانه بتحكي بال interview we have creative differences. يا بنت اللي هي انت مسؤوليتك انك تديري استوديو، ليش جايبين مخرج وبتقولي بالاخر creative differences؟ البني ادم عنده فكر. طيب ذوقها هذا okay حلو، هذا ذوقها من 7 ل 9، هذا ذوقها خيال، هذا ذوقها عاطل. الا تعرف انه كان بوب ايجر بده يضحيها من لوكاس فيلم، كان دي كارتيحة، بس يا ريت لو قدها. بس طلعت ب campaign feminism وما feminism وهيك، وبلشت تصيح، انجبرت ديزني تختم معها contract ل 2001، لا شو اسمه 2021. 2021 ان شاء الله بتنقلع وما روحها بدون رجعة بعدين. هي المشكلة انه جورج لوكاس وكلها انه تدير بالها على اللوكاس فيلم وتكمل بالمسيرة، ما كانش عارف انه هي كانت عقربة. ياما تحت السواهي دواهي عقولة المثل، ياما. و no disrespect يعني لل female species يعني او شيء من هيك، انا عم بحكي كشخصية كمرأة تمام، اما كما شخصية عاطلة جدا. يعني تصور انه هي عم بتحاول تقدم فكرة ال feminism على حساب القصة، على حساب ال character، على حساب ال fans، على حساب كل السنين هاي اللي بس انا مش شايف feminism براي، انك تعطي راي شخصية اولية ماشي، حياتك اعملي لك character. شوف بالفيلم الاول شو صار لما فين كان يحاول ينقذها وكل وقت يمسك ايدها ويسحبها من المعارك ومن التفجيرات، بالاخر بتسحب ايدها قال don't hold my hand او بصير شو هيك. تعرف يعني انه جابوا هاي الفكرة ال radical feminism فوتوها بالفيلم بطريقة كتير زنخة، يعني هيك بتحس زي كأنه طب يا عمي بس هي البني آدم. لا لا بس مناسب لهذا الفيلم هذا كري بالبداية، مناسب لها لأنه هي جاي إنه كل عمرها هي مدبرة حالها لحالها ومش بحاجة حدا يساعدها. بس سقطوها بطريقة شنعة يعني. لا هون من مفهوم استقلالية، مش من مفهوم ال feminism، مش من مفهوم feminism، من مفهوم استقلالية. لا في كتير تلميحات هيك بالفيلم الأول يعني. بتفق معك، بس بهاي الحالة إنه بربك يعني إنه من وين بتعرف تطير ال Millennium Falcon بهاي الحرفية؟ okay عند ال Force سبب، طب شو مع ال technical assets؟ كيف قدرت تعمل bypass لل capacitor وابصر شو صارت تأرجي هان سولو ان هي بتعرف تصلح السفينة احسن منه؟ okay هاي احكي لك اياها. هاي نظرية، في واحدة من النظريات اللي بتذكر حكيت لك عن النظرية اللي بتقول انه هي عميلة لل Empire او the New Order. هاي كانت مزروعة هناك، وواحدة من الإثباتات اللي بتحكي عليها إنه بالفيلم الأول ب Force Awakens نظرية بعيدة جدا، كثير بعيدة، كثير far-fetched، كثير غريبة، وبس بتقول لك إنه يعني شايفها أنت قاعدة بين حطام تبع عدة سفن تبعتهن، ومش عن جد هي مقطوعة من شجرة، ولكن وكأن هي يعني لا أتحق لهناك منبوذة على هذا الكوكب اللي اسمه جوكو وبدها تعيش، وكاينة مثلا هي طيارة بخدمة ال First Order. نعم. وفجأة اكتشفت انه عندها ال Force، فاهم؟ فهي في اللي بقول لك انه يا انه هي فجأة كانت بال First Order وفجأة اكتشفت ال Force، يا انه طيارتها وقعت وعم بتجرب ترجع لل First Order بشي طريقه ومش ظابطة معها، مع انه بالفلوم البقية بتدحض هاي النظرية، بس بتميل اكثر لمجال لامكانيه ان هي عم تجمع معلومات reconnaissance عشان توصل لقادة ال Resistance، وبانه مثلا كل التعارف تبعها على فين، كل انجذابها له ومشيت معها بس عشان قال انا من ال Resistance، انا من المقاومة. طبعا انا من المقاومة. فهاي النظرية بتقول لك ان هي عميل زي ما تقول عميل سري يعني sleeper cell، يعني خليه نائمة. ايوه زي ما تقول. هاي النظرية اللي بتحكي هيك انه مجرد اللي بتبدا هيك، وان هي كاينه طيارة، انه بتعرف انه طيار ماهر بخدمة كانت شو اسمه ال First Order واكثر من هيك. بس بدك الجديدة اللي التقنيات الجديدة اللي بتستخدمها هي التقنيات اللي طوروها بال First Order، بس هي هناك. هذا واحدة من الشغلات. وانها حافظه ال Falcon، لانه كان هدفها واحد من الاهداف ال main objectives تاعونها انها تصل لسولو. بس انت بتعرف انه هي وتصل لل Millennium Falcon، هي فاتت بالقصة عن طريق على فكرة الكازينو اللي بيروحوا بيلاقوا ال Millennium Falcon فيه كثير رهيب الكازينو. انت سامعني منيح لا ولا عم بقطش ولا صوتي؟ سامعك. بتعرف انه هي فاتت بالصدفة، يعني لو ما شافتش ال BB-8 هذا الطابة اللي بتتحرك ما تقدرش، ما كانش تعرف بالضبط. ما كانش تقدر، ما اذا ما شافتش الطابة ما التقتش مع فين يعني. وفين كان في استنى شوي، مين كان في عليه tracker ووصلوا له ال First Order؟ فين ولا ري؟ فين يعني هو اللي جاب، هو اللي دخلها على القصة، مش هي دخلت على القصة. بس هي ما كانش لها فكرة يعني. يعني انت اللي عم تحكيه انت conspiracy اكثر. اللي بتقول لك انه هي قاعدة conspiracy theory، بتقول لك انه هي قاعدة تستناه ويبين وكأنه هي مش عارفة. بتعرف هذا كل شيء، كل شيء بيصيروا يجيبوا لك هاي كل النظريات هاي بتفوت لسبب واحد، لانه هي force sensitive يعني. بس انه بتحس انه في اشي هنا وبتحس انه في اشي هناك، فعشان هيك تمشي مع القصة. بس هذا كتير، هذا انه من على طول الافلام، على طول الافلام she's very suspicious، شكاكي suspicious. بتشك، ما بتعرفش تثق بحدا، بتضل تشك بالكل ولا بحدا عارف تثق. عندها مشكلة ثقة. لا حتى بحالها مش قصة ثقة، لا اني بفكر انه الفكرة هي انه كاثرين بدها الشخصية تكون independent، بدها اياها تكون will power، بدها تكون representative. ما عنديش مشكلة تكون independent، ما عنديش بدها representation، وعم تجبر هذا الاشي بالفيلم وانا عم بحسه. شو يعني؟ كيف يعني؟ يعني متذكر راثما متذكرها؟ لا مين هاي؟ العدو تبعت فين هاي الخروم stormtroopers اللي كلها الخروم storm. ايوه ايوه هاي راثما اسمها. وكمان نفس الشيء، نفس هاي زي كبرياء و مين انت وهيك بتعامل خاصة الرجال يعني. بتشوف حواليها نسوان بتحكي بتعبرهنش او يعني بتعطينش نفس الاحتقار اللي بتعطيه للزلام. انا مش جاي بموقف chauvinism، بس الاشي صار excessive على الاخر. هاي سيري ايه؟ هاي سيري مجبورين نحضر هذا المقطع. شوف ما هو صار عنده مشكلة معها يعني، بني ادم صار هون من هون هاي. هذا اشهر فيديو على الانترنت ل Star Wars، اسمه Darth Vader in love. شو Hello Kitty؟ شفت ال transporter بالبداية؟ Hello Kitty. لا مش Hello Kitty هاي. لا من هذا من الفيلم ال spin off ال parody على بالثمانينات. ال parody اللي كانت على شو اسمه ال parody هاي يا الله، شو اسمه الفيلم؟ Spaceballs. ايوه Spaceballs. هذا كثير مشهور هذا من Spaceballs طلع. لا يا زلمة، هذا مش من Spaceball يا زلمة، مش من Spaceball. Spaceball اشي تاني. Spaceball فيدر بتكون طاقيته كبيرة وجسمه صغير. شفتها هاي، شفتها هاي، طلع طلع فيدر ظهرية. I've been torturing him, but I can't get him to talk, no matter what tactic I use. I feel like such a failure. Allow me to be of assistance. I haven't tortured anybody for a... Oh, you're back. And I see you've brought a friend. Silence. عرفت منين هدول الجماعة. Show you properly. Now, squeeze your hand like this. You smell nice. Oh, thank you. Where is the rebel base? The base is أنا بعرف حتى الممثلة هاي. Now kill him. No, wait, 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 وهذا اللي عم بيعملوا له interrogation بعرفه كمان. Thank you for your help, Lord Vader. My pleasure. هاي مش Spaceballs. لا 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 يا حبيبي، هاي مش Spaceballs، لا تأرجيك Spaceballs. Oh fuck. Spaceballs لا، ذاك ذاك الطواقي كثير كبيرة. باش مين اللي عامله هذا؟ اما هذا صار له، هذا المقطع صار له على الانترنت يمكن 20 سنة، 10 سنين. Spaceballs يا زلمة. It's fucking awesome, it's fucking awesome. هحط انا احط لك وحدة. وين رحنا؟ وين رحنا؟ هنا. Here we go. على فكرة هاي الفيدر هايا، لا الفيدر هايا الزهرية ألز من هذيك ال chrome. What is it, Sergeant Rico? Chrome trooper. شوف شوف. You told me to let you know the moment planet Druidia was in sight, sir. So? Planet Druidia is in sight, sir. What? ولا دائر. You went over my helmet? Not More to the side. I'll always call you first. It'll never happen again. Ever. Oh, shit. Oh, shit. No, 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 no. Please, please, please. No, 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 not that. Yes, that. I always have coffee when I watch radar. You know that. I always have coffee. Knows that. Of course we do, sir. Beam him down. Yes, sir. Immediately, sir. هون انا Star Trek. فوت Star Trek. ما بقول لك it's a good parody يعني. طيب كيف وصل؟ What's happened to his head? It's on backwards. This is terrible. Do something. I'm sorry, sir. There must have been a microconverter malfunction. حاطين واحد اسكتلندي عشان يحكي technical issues. We'll beam you back, sir. Forget it. Forget it. No more beaming. This time I'm gonna walk. Careful, you idiot. I said across her nose, not up it. Sorry, sir. Doing my best. في نكت قديمة وانا كليشيه. He's my cousin. Who is he? He's an asshole, sir. He's an asshole. What's his name? That is his name, sir. Asshole. Major asshole. Major asshole. His cousin? He's an asshole too, sir. Gunner's mate, first class, Philip Asshole. Biggest dickus. How many assholes we ذا got كله on this biggest ship dickus anyhow? تاعون شو اسمه ده. Yo, Stop, stop, I knew stop. it. I'm surrounded by I'm surrounded by assholes. اسمع فيها كتير نكت بتضحك. انت ولا مرة حضرته؟ امبارح اللي مالني حضرته ل Spaceballs كثير. بجنن wow. حضرته زمان اما فيلم بجنن. يوم بجنن. كنت لانه لو اللي بتعرف تيجي تكون حاضر، انت عارف Star Trek منيح، لما تحضر ستيري Space بتموت ضحك لانه بتذكرك بكل المقاطع اللذيذة. كثير نغاش. بتعرف انه واحد من اللي بيعمل ال sound effects كان بال Police Academy، هذا الاسود اللي بيعمل اصوات. لا كان بهذا ب Spaceballs، كان واحد منن لما كان في قصة الرادار موجودة بالمقطع هون، بتشوفها بشي مرحلة. بيعمل قال انه الرادار is jammed. فليش jammed؟ لانه ال rebels اللي كانوا عم بيلحقوهن طلعوا حطوا جرة فيها تطلية jam وضربوها على الدش عندن فصارت jam. لا هاي هذا ال sarcasm شو اسمع شو زناخة على الاخر، اكثر من اللازم، literally ولا اكثر من اللازم. ولا لما يعملوا تمشيط بالصحراء يدوروا عليهن، قال عن جد يعني كانوا ماسكين مشط كبير عم بمشطوا الصحراء. عملية تمشيط. هاي Spaceballs ولا الزناخة. زناخة حلوة بس. يما. اخ اخ اخ، لازم احضره، لازم له حضران هذا كمان برضه. مو بكون حلو اذا مرات بنجيب parodies هيك او memes كمان، memes لذيذة على فكرة ال memes. المرة الجاي خلص، المرة الجاي بوعدك. المرة بلشت بقول بلشت باجري الشمال مع ال internet connection لسه مش عارف انا بعدين مش عارف كيف ال stream راح يطلع بعد ما نخلص، قصدي الفيديو. طيب بدي اسالك سؤال، برايك راح يطلع سكاي ووكر كمان دور يبين بالفيلم؟ ك ghost، ك force ghost مع ليا بالاخر قدام force ghost مع ليا، وبركي مش ك force ghost. هقول لك شغله، كمان معلومة، اللي مثل انيكن الشاب هذا، تعرف انه هو مستاء؟ كثير مستاء. كريستيان كريستيان عملوا معه اتفاق انه يتصور هيدن كريستنسن. كان الفكرة انه هو راح يتصور ك force ghost وراح يحكي مع مين يا الله، افتكر يحكي مع ري ويعطيها نصيحة او اشي من الشكل، اشي هيك جزء من ال lore يا زلمة. كان بالاخر طلع اتضح بالاخر انه جابوه بس عشان يسجلوا صوته، مش راح يطلعوه ك ghost force، هاي اول اشي، وكمان راح يطلعوه بس زي كيلو echo of his voice براسها يعني، وهذا هو. فكان كتير مستاء هو وعبر عن استيائه مع الصحافة، قدام الصحافة يعني. حكى انه هو ما كان المفروض يكون، ما يكونش هيك الاشي، وكان لازم يكون مصور الاشي مش مسجل صوت بس. ففي غدرات كتير عم بتصير باخر الفيلم. بتعرف شو اخر غدرة؟ مثل ايش يعني غدرات؟ يعني في كتير شغلات، في كتير speculation، بس انه الغدرات قصدك انه من ناحية مخرجين، من ناحية الممثلين قصدك، من ناحية قرارات ومن ناحية إدارة، في كتير طعن بالظهر يعني الشغلات اللي عم بتصير هسه. يعني ما كانش مارك هامل ولا مرة أخذ فكرة إنه الشخصية تاعته راح توصل لهيك نتيجة. يعني كان وافق انه يرجع يكمل هذا الدور على اساس انه وعدوه بنهاية محترمة له. ما لا الشخصية اللي مثلها. ف شو اسمه، مات ويشرب حليب من بز بقرة من الفضاء. يعني space cow، space cow. آخ آخ يعني آخ. أكثر من هيك إهانة لممثل ما شفتش البني آدم. بس ممكن بتعرف يكون له redemption على حسب واحدة من النظريات، إنه يقوم order جديد يحمل سكاي ووكر، وكأنه ال Rise of Skywalker هو Rise of the Order of Skywalker، وإنما مش كيف ما بتنتهي بآخر المطاف يعني ك زي order تبع ال Jedis يعني. وكأنه new Jedis، على اساس انه انه ال Jedis اللي بيستخدموا الخير والشر ومش بس. تمام، على راسي وعيني على يعني، اساس انه ري يعني ري is the gray، فاهم؟ بس عشان تعرف انه كله اللون مش حبا بالله يعني، مش من ولا شيء، مش من فراغ ماخذينه يعني. مارك هامل حكى بال interview انه خلص هو طلع من الستار وورز ومش راح يرجع، وبطل في اشياء يعمل معهم. خلص بطل يعني بطل بالضبط، بطل في له دور، انتهى دوره هو. بس انه راح يمتصوا سكاي ووكر ويكملوا فيها القصة. لانه ديزني ما بتعرفش الا غير تسرق افكار، يعني بيقدروش يعملوا يخترعوا من عندن اشي، فيش ما ولا هن ما مرة. هن اخذوا، ما هن اخذوا ال franchise هاي على هذا الاساس انه هن يطوروها. okay، بس لا لحديت هسه اللي بيعرفوش يطوروا، شفناه يعني بيعرفوا لا يسرقوا ما بس. طوروش. لحديت هسه اللي شفناه احنا هو repetition على افكار سابقة مزبوط ومشاهد سابقة، وما فيش جديد. مزبوط ما مزبوط. شفناش عوالم جديدة ولا اشياء جديدة اللي ممكن نقول wow. ليه فكرك هن إيه لو عندنا الامكانية كان بيقدروا يسرقوا، بس اضطروا انه يشتروا ال franchise. يعني سرقوا Lion King، يعني سرقوا زوتوبيا، الافكار هاي مش من منين؟ عندن. منين؟ Lion King كانت فيلم انيماتيا ياباني زمان بالثمانينات او بالسبعينات، نفس الشخصيات، نفس ال shots ولو. كمان نفس ال shots. في واحد اسمه سيمبا بال version الاولى، بس اسمه اشي تاني كمان، ابوه بيموت وعمه لا لا لا، كل هاي الشغلات copy واحد لواحد. زوتوبيا القصة بعدها بالمحكمة إسا. زوتوبيا اجا واحد بال96 بال99 اقترح عليهن فكرة زوتوبيا، حتى عنده مجلد كبير فيه سكتشات وكل شيء لنفس الشخصيات. نسخوا كل شيء هن، بس غيروا حطوا ال version تاع ديزني من ناحية ال look. بس في عندك أرنب، في عندك ذئب، في عندك لا لا، كله واحد على واحد. البني آدم فات ب shock يعني، لأنه لما عمل ال pitch لديزني هن رفضوه، بس أخذوا كل الفكرة نسخوها. وهي مش أول مرة بيعملوا، بيجيبوا ال showrunners عندنا على المكتب، بقعدوا معهن ال showrunners بيقترحوا الفكرة، بيقولوا له لا، بيستنوا كم من سنة تا الاشي يهدى، وبعدين بسرقوا الفكرة وبيطلعوا تموت الفكرة، وكأنه تموت الفكرة وهن بياخذوها لإلهم. هسه هن جارينه بالمحكمة لفترة طويلة، بعرفش إذا كان البني آدم راح يصمد بالقضية. إلا ما هي من هن هذا هدفهم، هن عندهم طولة بال وطولة نفس إنه يمسكوا محكمة بالقضية 10 سنين. البني آدم عادي ما عندوش مصاري يدفع لمحامي 10 سنين عشان يضل مكمل بالقضية، معوش. برأيي إذا هو عنده إذا كان مش قادر يكمل يبيع ال IP للخصوم لديزني، لا مش لديزني، يبيع ال IP لسوني. ساعتها سوني بتاخذ كل الاحتياطات القانونية انه توقف شو اسمه ديزني من انه ما بيقدروش، لانه لما صاروا مطلعين الفيلم انه شو الطعم ساعتها انت تشتري الفكرة بعد 10 سنين، ولما طلع الفيلم باستوديو تاني. لا ما هو حسب القانون ال IP rights تيجي لقديش في شبه الاشي شبيه من ناحية ال content، creative content، وهناك عنده هو عنده winning case، بس المشكلة انه ما فيش معه مصاري يكمل بالقضية. فاذا بيعطيها مثلا لسوني، سوني بتكمل بالقضية لانه بصير ال IP ال intellectual property بصير الها، فهي ممكن تكمل القضية، تروح تعمل ترفع القضية. okay، بس ساعتها تربح كمان، بدها تنتفع سوني اذا بتربح بالقضية. اذا بتربح 10 او 15% و20%. لا لا، اذا بتربح بالقضية بتاخذ ال back end revenue تبعت زوتوبيا بديزني، لانه هذا بيقول انه الكل ال revenues من هناك لازم يكونوا تابعين لل original idea، مش لسوني، مش لديزني. لا ديزني، صح. هي الفكرة تاعته بالمحكمة يعني. فديزني حرامية يعني، وفيش عندنا أفكار، كل الأفكار بيجيبوها من ناس تانيين، من ولا مرة بيطلعوا إشي من عندنا. الإشي الوحيد يمكن اللي طلع من بين إيدين هو الميكي ماوس، فيش شيء تاني يعني. بس هاي، بس انت عم تحكي على العصر الثاني، كان عندك بني ادم مبدع اسمه والت ديزني. لا شيء ثاني. والت مات، والت ماتت ال vision، ماتت الافكار، مات كل شيء معه. حوطوه corporation عملاق، شركة عملاقة فيها كل واحد عنده، هذا عنده اسهم وذاك عنده اسهم وبس. هاي ديزني صارت اليوم، هاي هي ديزني. ماتت ديزني تبعت ال concept، تبعت التجديد، تبعت الثورات على اشي اسمه ابداع، على اشي اسمه على اشي اسمه entertainment، يعني ترفيه، مادة الترفيه، ال entertainment تبع والحداثة والابتكار بالموضوع، قضوا عليها ديزني للأسف الشديد. ولكن بتعرف احنا loyal، احنا بنتأمل خير من الفيلم هذا، رغم كل، مع انه لحديت اسا كل ال leaks والهايا بتبشرش بالخير، بس انه بنضلنا نتأمل خير احنا. اعطيك revelation جديدة. May the force be with you man. اعطيك revelation جديدة. احكي تفضل يلا. بعد هذا الفيلم بعد راح ارجع لل Star Wars universe. بقدرش اعرف، بقدرش احط ال interest تبعي بال genre هاي طالما هو بين ايدين شركة اللي بترفض تكمل ال franchise ب بس من ناحية تانية، من ناحية تانية ال Mandalorian لحديت اسا خمس حلقات. متذكر الحلقة اللي حكيت لك عنه؟ يا هسه بدي ارميه. يلا ارمي. Mandalorian لحديت اسا 5 حلقات، انا برأيي ال amazing. اول 4 حلقات كانت amazing، الخامسة كانت متذكر مسلسل Bonanza؟ لا ما حضرتوش ولا مرة. Wild West هذا قديم كان بالتلفزيون. كل حلقة إلها قصة شكل، بس بتحس المسلسل بتحس المسلسل تركيبته زي الكرتون. okay، هاي هي Mandalorian. تعرف شو اسمه Jake the Samurai؟ copy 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 copy. جون فابرو المخرج حكى انه الفكرة لا لا Jake Samurai الثاني كليا. في عندك ال arcs، عندك ال arcs، ما انا ما بنفيش هذا الاشي. بس انت فاهم، بنفيش هذا الاشي انه البني ادم كبشر احنا ما بنقدرش نخترع افكار جديدة كثير كثير مرات. احنا بناخذ افكار سابقه وبنطورها. خلينا اذا ال Mandalorian، طيب خليني اعمل لك flash down لل Mandalorian بشكل عام. عندي اكمل نقطة اللي عندي فيها مشكلة مع المسلسل هذا. طيب بدك نخليها للمرة الجاية ولا اسا؟ لا هيك بس بدي هيك كيف بيحكوها، استعراض سريع، flash flash لمرة الجاي هاي. يلا okay. الحلقة الثالثة مع ال fucking walker هذا. ليش بيعمل المقاومة مع كل هاي اللخة؟ على اي اساس؟ عنده بالسفينة 2 مدفعين كبار اللي مستعد، اللي بيقدروا يدمروا سفينة ضخمة. ليش ما استعملهاش على ال walker؟ ليش اسا، ليش شو هال logic هذا انه لازم يعمل يخاطر بحياته، يروح على ال jungle، يجي يسحبه لعنده عشان يعملوا trap وابصر. وين ال logic هنا؟ فيش logic. في كتير مقاطع من الشكل بقدر اكشف لك اياها. تاني اشي، تاني اشي المشكلة، انت عارف انه طلعت الحلقة السادسة، طلعت الحلقة السادسة وعم بقول لك في حلقة، في شوقي بحلقة، وعم بحاول احضر المسلسل، بدي شوي بدك تحضر كله من اول وجديد قبل ما لا لا مش كله، انا وصلت الخامس ووقفت، بس بدي استوعب بدي عم بدور بالاونلاين على الناس عم بفكروا مثلي، لانه في مشكلة بالمسلسل. فيش عندك dialogue، فيش عندك character progression. وين ال character progression؟ يعني عم بلتقي مع شخصيات وهاي في ماشي ماشي، بس مسلسل 25 دقيقة، 25 دقيقة المسلسل، 12 مليون دولار على الحلقة. عم بحكي أحداث، عم بحكي أحداث بدون ما يحكي ال progression تبع ال character. أنا برأيي، اسمع بدي أحكي لك شغلة على سيرة Mandalorian. لا progression of character، إنه يا زلمة بالحلقة الخامسة، الحلقة الرابعة والخامسة يا زلمة راح هرب على، هجم عليهن وأنقذ تراجع عن ايش هو تربى وتنشأ انه يعمله. ماشي، انه انت you do the action هذا المهم. هو عم بناقض حاله، وبتوقع من الحلقة السادسة يكون في arc جديدة، انه يا عمي لاول مرة انه راح يصل ذروة، انه باخر الحلقة 5 كان في هو بداية حرب، كان هو كان سبب لبداية حرب. القصة compacted أو على الآخر، بداية هاي مشكلتي أنا صراع فيها. يعني. نعم. القصة compact على الآخر. عندي مشكلة بكيف تركيبة الحلقة. بكل حلقة عندك very little dialogue، لأنه ما فيش كفاية وقت، وهذا بيطلع هذا بقتل قتيل موت المسلسل. يعني إذا كان بقرروش إنه يعملوا season 2 كل حلقة ساعة، أنا مش عارف شو راح يصير بالمسلسل، راح يفقد ال rating تبعه. لازم dialogue، بدك dialogue. أنا بحب ال character progression و immersive dialogue. إذا هدول الاثنين مهمين. مثلا طلع على مثلا كل ال dialogue بين تايوين لانستر واريا ستارك ب Castle Rock، مش Castle Rock، ب وين يا الله القلعة المنكوبة اللي كانوا فيها. okay مش مهم وين. okay شفت لما كان يحكي معها وكانت تخرفه، وكانت كانوا فتحوا هيك dialogue، mini dialogue صغير، ما إلوش فيش إله أي معنى هذا ال dialogue. يعني لا بيأدي إنه هي تعرف كيف تقتله، ولا بيأدي إنه هو يكتشف مين هي، ولا بيساعدها على أي إشي عشان تطلع من الأزمة، ولا إشي فيه. بس روعة، كان بيعطيك، بيكشف لك أسرار العائلات، بيكشف لك أسرار نجاح تايوين لانستر، بيكشف لك قديش كانت البنت عبقرية، قديش إنه هو اكتشف إنه البنت مش حيلا بنت. كتير شغلات بيعطيك فكرة، you explore you discover بال dialogue هذا. هون مش عم نكتشف إشي، عم نكتشف من كل حلقة لحلقة إنه عم بتعرف على ناس، عم بيحكي معن، عم بيساعد. تحس كأنك عم تحضر ال A-Team بكل حلقة، إنه تعرف ال A-Team بيروح بيساعده وبكمله. انت ما كنتش على فترة ال A-Teams؟ بلا بس انت مش فاهم انه هو ال journey في رحلة عم بمرقها ك Mandalorian اللي عم تتطور فيه. بس okay هن ماخذين وقتهم بالتطور تبع ال journey حلو كتير تبعه، انا ما فيش عندي جدال عليه، وانا عشان هيك عم بتابعه. كتير حلو، وانا بتوقع كتير حلو. انا بتوقع المشكلة ال format تبع ال journey، انا بتوقع انه ال completion النهائي الكمالي تبعت هاي الرحلة راح تتم اسا بالحلقتين الجايات، وتصل للذروة تبعتها بنهاية الموسم، انه راح يكون في قتال بين الجيوش. عندي مشكلة بال format نفسه. تلاقي ال Mandalorian سبب للحرب هاي، وتلاقي Baby Yoda بتدخل فيها. Baby Yoda الوحيد اللي عمره 50 سنة. انت انت فاهم؟ هو الوحيد اللي اسمع، اول ما طلع على الهوا اول حلقة، ولما كان الاشي الرائع بالمخرج جون فافرو. بتعرف جون فافرو عمل اخرج Iron Man، رهيب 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 رهيب. الاشي الممتاز فيه اللي انا بقدره انه احتفظ على سرية Baby Yoda لاخر frame، لاخر frame ما كناش عارفين انه راح يكون في Baby Yoda. لما طلع على اول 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 تاني على الهوا، عمل جنون بال social media. دغري عمل، انا متابع، wow شيء رهيب كان. وناس اللي الناس انجنوا و by right، يعني انه كان كل شيء ناجح. انا بشوف انه باخر المطاف احنا متجهين لمسارين، واحد منهم راح يكون مزبوط، يا انه راح يكون في خيانة بالقصة لل fans، راح نكون very لل Mandalorian ولا لا لا، عم بحكي النا احنا كمشاهدين راح تكون خيانة، لانه راح تتحول، راح يتحول مسلسل ال Mandalorian، ولا عم نحكي على ال franchise Star Wars؟ franchise Star Wars. المسلسل Mandalorian راح يتحول ل marketing ploy، انا هيك بفكر، لانه ديزني بتقدرش تعرف وين بروحوا. okay، لانه واحدة من الاسباب اللي ممكن تدعمها هو انه المسلسل هذا طلع بالضبط قبل ما يعني اعلن عليه بالضبط بنفس الوقت لما عملوا launch ل Disney Plus. هذا مسلسل ترويجي، بتقدرش تعرف اذا راح يكمل، ايش تعرف اذا كان راح يكون ال flagship تبعهن. فاهم بكل استوديو انه الاشي هو كل مرة يعني يحسوها بالربح وبالخسارة، فكل ما كان rating كل ما كان الربح تبعن اكثر، كل ما كان لإلهن اكثر بيسوى انه يعملوا كمان مسلسلات ويكون إلها كمالة. ومن ناحية، من ناحية ثانية انه ديزني اختارت الماندالوريان ك leading، او اختارت يعني مسلسل من ال Star Wars universe بلا شك ك leading، هذا يعني هاي علامة فخر وتقدير للإشي اللي بديه جورج لوكاس. يعني انا برأيي انه ممتاز انه اختاروا الماندالوريان هو ال leading series يعني بالضبط. لا هو طلع اليوم عم بيحكوا انه الماندالوريان اهم من سكاي ووكر، عم بيحاولوا بال TV spots يروجوا ل بس بدك تاخذ الاشي بال context الاكبر، بال context الاكبر، اذا ناخذها بال context الاكبر انه اليوم السينما اللي كانت سينما، بما انه لانه كانت بدك تحضر الاشي بجودة HD كنت تجبر تروح على السينما. اليوم كل واحد كل تليفون هو HD بحاله. طيب بالاساس يعني اللي بين ايدك. فالانتقال هو من شاشة السينما لشاشة مين حكاها؟ لشاشة الايد. بفكر انه هذا العصر اللي احنا عم نعيشه، وعشان هيك النجاح تبع Game of Thrones كان انه ال cinematography، كان النجاح تبع اول كم من season انه عملوا adaptation ل series of books وحولوها لمسلسل. فديزني لما شافت انه نتفليكس نجحت بسبب، او HBO نجحت بسبب Game of Thrones، ونتفليكس نجحت بسبب مسلسلات على الشكل اللي عم بتحط تستدر فيها مصاري الله، فهي كمان بدها تكرر التجربة وتربح كأية الشركة اللي بنفس صناعة صناعة ال entertainment تبعت هوليوود، كأي corporation. فأنا بتوقعش منها غير هيك يعني. وبس أنا بقول أنا بحييها إنه اختارت يعني تعمل إشي عن ال Star Wars universe الماندالوريان كأول مسلسل عن جد اللي بيستثمروا فيه مصاري منيح، مستثمرين فيه منيح يا زلمة، وعاملين 12 مليون دولار per episode عاملين. بسوى لحديت اسا اللي شايفين، اللي شايفه انا جايبين لك السينما على البيت يا زلمة. في شوية عيوب يعني، في عيوب، في عيوب حكوا انه بال plot كثير. ويا اخي بتعرف شو، بس ال product كان من المفروض يعطيهن لا بقولكاش انه كمشجع ك fan لازم احب كل حلقة، ولكن على القليلة انه لحديت الساعة، لحديت الساعة عم بفتحوا لي الشهية لكمان. مزبوط. هذا مش حاسس انه في تراجع، لا حاسس انه okay اقل شوي، هون ما حبيتش كثير، هون حاسس في نقص، بنستنى. انا قبل ما يخلص season اول مش راح اقدر اقول لك ولا كلمة عاطلة عن الماندالوريان. انا حابب انه اكمل اتابع المسلسل، بس على شرط انه يعطونا اشي احسن من ناحية التوقيت، يعني كمان 20 minutes 25 minutes episodes، هذا بيعبيش النقص الكبير اللي موجود بالمسلسل. شو كنت احكي لك؟ نسيت، كان على بالي احكي لك شغله ونسيت. ايش سكاي ووكر؟ تخيل سكاي ووكر يطلع بال لا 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 انسى، لا مش راح يطلع خلص. هن تعلموا درس يعني، خلص ما يعملوش هذا الاشي. بس في له كمان season اسا مسكرين على season 2، وكمان بدهم يعملوا season 3. ف جورج اذا اجى فافرو بكمل، انا معه. انا برايي هذا البني ادم ممكن ينقذ ممكن ينقذ ستار وورز لاجل ديزني ولاجل لوكاس فيلمز، لاجل جورج لوكاس. واعتقد انه عنده شو يحكي لنا، عنده شو يقولنا هذا البني ادم، عنده في شغلات اللي بده يحكيها وعم بستناها انا. جون فافرو بني آدم رهيب يعني من ناحية إمكانيات. أنا بشوف مثلا زي جي جي أبرامز شاطر بال pitch، بس شاطر بال pitch. جي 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 أبرامز، جي جي أبرامز مصوت وبائع جيد، بائع بس بائع من ناحية جون فافرو إشي تاني. جون فافرو مش بس pitcher، جون فافرو عم بيعمل إشي لأجل محبة الاشي، مش عشان يلا بنعمل. جون فافرو انا بعرفه، شفته بال convention بال IBC ب 2019. ال IBC International Communication and Broadcast، هي تاريخها او يعني convention اللي بيعملوا فيها بيأرجوا احدث التكنولوجيات للسينما للتلفزيون ولل streaming. فهو كان guest of honor بال convention، وخاصة ل virtual production booth. يعني كان يحكي عن ال technology وعن هاي المصطلحات اللي حكاها، هي من my field of expertise، اللي بيحكي عن ال 3D، بيحكي عن visual effects وهاي الشغلات. فهمان عم بحكي لك انه بالضبط، عم بحكي لك انه ال potential تبع ال Unreal Engine بالسينما، انه كيف عم بيستعملوا real time rendering عشان يرجوا الممثلين ايش شايفين حواليهن. هذا بيساعدني كتير خاصة بال green screen. في كتير شغلات اللي حكاها بال convention انه فهمت بني ادم مش بس بيعرف يخرج، بني ادم بيعرف كيف يشبك. هو من زمان، من زمان كان عنده هاي الفكرة انه في انه ممكن هذا البني ادم يغير السينما كليا، السينما اللي بنعرفها. بتعرف انه كان ممثل يعني من زمان، كان ب Friends، ممثل، مثل ب Friends، ومثل يا زلمة هو مثل هابي هوجان ب Avengers. ب Avengers هو كان جزء من مارفل معروف يعني. هو ممثل، ومن ناحية ممثل ممثل. بس انا وفي له كم من فيلم مخرج مع اسمه، مع فينس فون وابو خار مقطوع، شو اسمه، لوك، مش لوك الثاني، اخوه. عرفته هذا ضل يحكي wow، الاشقراني، الاشقراني اول ويلسون. ايوه wow، اول ويلسون. باش يعمل اول ويلسون. ايوه ايوه اول ويلسون. أيوة. لذيذ هذا. Wedding Crasher، Wedding Crasher. ولا وشو اسمه، جوجل Startup شو. My God. ايوه هاي فيلم، هاي فيلم بوب كورن يا زلمة. بس يا زلمة بتسلي وحلوه. لا بقول لك فيلم بوب كورن مش انه عاطل، بس فيلم بوب كورن بسيطة، بتنحضر، بتنهضم، بتنحضر، بتضحك ويلا اللي ورا. الاشي اللي منيح فيها الفلومي هاي انه بتعمل rewatchable، بتقدر تحضرها كمان دور وكمان دور. مزبوط مزبوط مزبوط. بتعرف انه فيلم بحبه كتير كتير، حبيته يعني. هذا فيلم فات. انا حبيت ال Wedding Crashers، انا Wedding Crashers حبيته كتير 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 كتير. في فيلم مش بس عشان الحمراء ايمي ستون، في فيلم انتسخ بمخي ومش وصعب امحاه من راسي. Scott Pilgrim versus the World. مش فيلم wow، مش فيلم wow، بس فيلم لا لذيذ، مبني لذيذ. بطريقة بجنن، انا حبيته كتير. وهاي الشخصية ريمونا، الشخصية حط ريمونا، حط حط ريمونا فلاورز. يا زلمة لا حط لسه حطها، حط حط بالليستا، ضيف على القائمة لسه. okay تمام تمام، هي ضيف على القائمة ماندلو. اول اشي Star Wars Rise of Skywalker بعد ما نحضر الفيلم. بعدين الماندالوريان بعد الحلقة السادسة، وبتأمل تكون طالعة السابعة كمان، ساعتها بنقدر نحكي لما نكون قريبين من نهاية الموسم، نقرب أكتر نقدر نحكي على المسلسل زي ما لازم شوي لحديت إسا. بعدين بنكمل بجماعة سكوت بيلجريم، وبنبدأ ناخذ كل ال popcorn movies. Popcorn movies، بدنا popcorn movies، popcorn movies، comedies وهي الشغلات. لذيذة. ممكن جدا نعمل حلقة عنهن. سامعين؟ توقعوا هالافلام مننا، توقعوا. توقعوا هاي من البودكاست تبعنا. شو رايك كنمرق بشكل سريع على ال genre ال themes الباقي زي Star Trek وشوية Warhammer؟ Warhammer مش راح احكي عنها كثير، بس اعطيك background. هذول عليك Warhammer، انا ما خصنيش بال gaming انت عارف. okay طيب بدنا نحكي عن Star Trek. Star Trek انت عندك فكرة عنه؟ Star Trek بس بدنا لا لا انا نعطي بس انا قلت هيك بس موسى لازم يكون معنا اول اشي، ابو حكم لازم يكون معنا لما نحكي على Star Trek، لانه من عشاق Star Trek 1 و2. Star Trek لازم ناخذ كل generation لحاله. لا انا مستعد افوت معك لاعمق الاعماق. انا عليها، انا بقدر اشرح لك حلقة كاملة وكل السكريبت فيها. كل حلقة وحلقه. في حلقات يا زلمة بنتسوش فيها، في يعني في تعرف في forbidden shows اللي مستحيل احكي عنهم بالهاي، زي Star Trek Enterprise، Star Trek شو اسمه Discovery. هاي فيها هاي خطأ، هاي ال abomination تاعت Star Trek كلياتها كلياتها هاي زي كيف بيحكوها generation كانت كثير هاي الرجعية وهيك بس بشكل هيك سريع بمرق عليهم. الفلوم تاعون جي جي ابرامز كلياتها blasphemy. تعال نعمل له حلقة heresy، fucking heresy كاملة لجي جي ابرامز. جي جي ابرامز اذا بعمل حلقة كاملة يمكن يجي ابليس وياخده. يعني بقول لك اذا ابليس سمعنا تفضل تاخذه لجي جي. لوسيفر مشان الله تاخذ هدول المخرجين الفاشلين وريحنا منه. والله لا بس عم بقول مشان الله يمكن مش راح يزبط. مش راح يزبط. اذا بقول له طيب مشان جهنم تعال خدن. بروح بعمل له اخراج بجهنم ساعتها. لا مش رح تفرق معه اذا بقول له مشان جهنم مش رح تفرق معه. هو الحاكم تحت يعني فتفرقش معه. المهم اسمع خليني بس امرق بسرعة عليها. ايش هاد؟ بعرف شو شغل لحاله. ان شاء الله Fortnite لسه. لا المهم اسمع حلو. ممكن نحكي على Star Trek The Original Series. Original Series حلو كتير. ممكن نحكي على The Next Generation. The Next Generation ال pinnacle انا بالنسبة لي لشو اسمه ل Star Trek. Deep Space Nine كيف بيحكوها المكمل او ال successor تبع TNG. Voyager الانحدار. Voyager الانحدار، بداية الانحدار لانه اعتمدوا أيوة. كثير على البورغ. بعدين Star Trek Enterprise الله يستر من هيك مسلسل، يعني اليوم بعتمدوا احسن من Star Trek Discovery، بس كان مسلسل عاطل. يعني كان بلش منيح، بلشنا نقول ها اول حلقة، ثاني حلقة، ثالث حلقة، بعدين شو ال series؟ لا ليش هيك شو عم تعملوا هيك؟ ليش هيك؟ الحلو فيه انه كان فيه كتاب من Star Trek القدماء وحافظوا قديش ما بيقدروا على القصة، بس صار في خرب تخبيص اخر كم من season. المهم Enterprise اليوم بنحسب له اهون من Star Trek Discovery و Discovery و Discovery هاي كانت المقبرة تبعت ال franchise. الفلومي وحياة دينك الفلومي يا ويلي، الفلومي يا زلمة كلها spectacle يا زلمة، كله spectacle على شي فاضي، ولا إله كمالي ولا إله. جي جي ابرامز هذا الكافر، هذا الكافر اللي فوت ال canon، ال Kelvin canon، ال Kelvin canon تبعه الزفت على ال USS Kelvin لما فات، لما غيرت ال history تاعت Star Trek بال red matter. قصة ال red matter هذا منين جاب لي انا مش فاهم. انت بتعرف انسى، بقدر اسا هيك بقدر اعمل spit لساعتين احكي عن المشاكل اللي كانت بالفلومة، اشكر ساعتين. في هون كمان اشي بتعلق قانونيا حط بالليستا، حط بالليستا يابا، حط على الليستا. ايوه يا هي Star Trek Enterprise، Star Trek STD، Star Trek J.J. Abrams. اسا اسمع. STDs. STDs. بتعرف تنسمع زي sexual transmitted diseases. STDs. هاي مايكل بيرن، ولا اسمع ال angelical. انا بتعرف بالاخر، اخر الحلقات الاخيرة ما حضرتنش. انا وقفت بالحلقة الثالثة من season 2، وقفت خلص، قلت خلص خلص بطلت اقدر اتحمل. لا انا حضرتها، بس اقول لك الصراحة حضرتها وانا اشتغل، فمش عن جد ركزت بالتفاصيل تبعتها، وما ما هو حسيتش حالي خسرت كثير يعني. لا لا ما خسرتش ولا حبه. هاي المشكلة، ما خسرتش ولا حبه. كل Discovery انك تقدر تحضرها مع شغلات ثانية ولا وتحسش حالك عاطل مع الموضوع يعني. انا بشوف مايكل معناها انه المسلسل سيء. انا بحس مايكل بيرنم زي كانه ال Google of social justice. مش ممثل شاطر، مش ممثل شاطر. لا عاطلة جدا، وكل مرة تقعد تصحح، وكل مرة تقعد، لا انه كل مرة تضل تصحح يعني، انت فاهم شو يعني تصحح؟ يعني تيجي تقول لا هذا مش مزبوط، هذا لازم يكون هيك، لا هذا مش مزبوط، لا هيك بيساووا، هات ارجيك شو، لا لما تعمل هيك. اسمع انا يعني انا عم بعمل cross language، عم بفوتها براسي بالعربي، وعم بدي انط من الشباك اذا بعيد الشر. لا يعني مش تأمين على الشباك اذا بنكسر والله. المهم يعني انه Star Trek فيها كتير، ايش ممكن نحكي، رح تكون نص ثلاث ارباع الحلقة، لا 90% من الحلقة رح تكون مسبات وشتم على لا تكون، لا تعمل شيء تسوي هيك، لا تعمل شيء تسوي لا وايش. انا بقول لك بالبداية راح نحكي احلى فترات كانت ب Star Trek، وبعدين بعدين باقي الحكي راح يكون زت حكي ومسبات على المخرجين وعلى الكتاب. وهاي بتعرف والتر، انا راح ادافع، انا راح ادافع شوي عن كتاب Star Trek مع انه كانوا سيئين يعني. لا الكتاب تاعون ك true fan مش ك Star Trek Discovery. الكتاب انسحبوا طلعوا المناح، طلعوا. والتر ويزلي الكاتب الوحيد اللي كان بيناتن مع بني ادم راقي، اللي كتب احسن حلقات ب Deep Space Nine، طلع. بدك احكيها ولا خليها teaser للمرة الجاي؟ خلاص خليها teaser. طلع وكفي هون. لا انا بقول لك ليش. لا طلع، بدناش نحولها ل Star Trek. طيب okay next على السريع. تمام، حتى حط على السريع ال item اللي لازم نحكي عنه شي مرة، واللي هو شو اسمه، Warhammer 40,000. هيك بس نمرق على السريع background story. الحلقة الجاية انشاتها شركة اسمها Workshop Games ببريطانيا. هي اساسها tabletop، لعبة استراتيجي بيلعبوها على الطاولة. في عندك miniatures بتستعملهن، وفي عندك codex rule book بتلعب فيه. It's like زي role playing، زي Dungeon Dragons بس space marines in space with fucking orcs with elves. ايش اسمع، it's fucking awesome. وشايف مثلا هذا اللي بالنص بالصورة، هذا ده هذا اسمه فيش له اسم. هذا كان على كل عهد الإنسانية اسمه The Emperor of Man، وهذا اللي أسس ال Imperium of Man اللي هن عهد بالقرن 44. إنسانية توصل لحضارة بتجنن. قرن 44 قلت لي. بداية العصر الذهبي هو بالقرن 31، وهو بيظهر لأول مرة وبيعمل unification، بيعمل توحيد الإنسانية بكل ال galaxy. بيكونوا هن مشتتين بعد حرب أهلية وحرب ضد ال artificial intelligence. كان في لها قصة كتير عميقة جدا. هو هو كان ال new renaissance تبع humanity بهذا ال age، واسس ال Primarchs تبعونه اولاده من from his own genes، بنى elite armies اسمن ال Primarchs first elites. وبصير في تعرف دراما، بصير في دراما بينه وبين ابنه، بتطلع بصير في زي خيانة ابن واب، كمان الاخوة بفوتوا بحرب حروبات، واسمع ايش دراما اخت منيوكي. انا sorry على ال language، بس انا قعدت اقرا ال lore تبع Warhammer وبلشت ارج، يعني قد ما هو حلو بلشت ارج. تعرف لما تكون عندك هاي تكون مشتاق كتير لقصة من الشكل بعد سنين مليانة ومعباية تفاصيل oh my God، oh my God، وكل هاي it's a fucking game، انت فاهم؟ it's a fucking game، وفيها قصة أحسن من أي قصة قريتها بوجه الأرض يعني. Anyways بعدني كمان إنه يعطوك أنت كمان تبني القصة باللعبة. ايوه انا حلو. بس في عندك عندك ال nobles وال foundations وهاي، في عندك sister of battle، في زي اخوات يعني اخوات نسوان يعني اللي هن مسؤولين على جزء مهم بجيش ال Imperium. في عندك مستوطنات بمناطق تانية بتحالفوا مع الامبراطور. خلي اشي للمرة الجاي. okay تمام تمام. باختصار باختصار هاي هذا العالم اللي انا فايت فيه وتارك Star Trek و Star Wars. احسن لك صدقني، كيف انا سامع الحديث اسا احسن لك هذا العالم. في عندك اشي اسمه chaos، Discovery الزفت. It's a dark science fiction and it's fucking wonderful. يعني انه صح انه dark، بس it's amazing، فيه دراما اخت منيوكي. wow. Wow مش كلمة، نعم توت نعم توت هيك بدي احكي، فاهم؟ It's nice يعني. انا ما مصدق انه اشوف انه ناس يحكوا عنها. المشكلة انه عم بشوف بال social media خاصة ال podcasters اللي بيحكوا عن science fiction ضاين يذكروا Warhammer، بذكروها، بس ولا حدا بفوت عليها full throttle يعني. في بس اكم من channel اللي بيحكوا عنها، اما بال mainstream هات نقول كانه ال mainstream، انا عامل شو اسمه double quote باصابعي، كانه mainstream بال social بال podcast community، بيحكوا اكثر اشي عن ال Star Wars وعن Star Trek وهاي الشغلات. اليوم الاشي المحتل هو Star Wars طبعا، انت بتعرف هذا الاشي. بعرف. بس دايما بيحكوا انه في اشي في اشي عم بفوت شوي شوي. لازم لازم لازم، بس اعتقد في شيء يتعلموا كمان من محلات ثانية. شفت فلومة احسن. الشيء الوحيد اللي انا مطمني بكل اللخه هاي انه ديزني مش راح تقرب على Warhammer لانه it's too dark. ف راح يكون rise لل fans عمليا. لا it's going to be awesome. بتمنى. اخر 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 جملة على Warhammer، في مسلسل Grinding Gear Wargame Shops عملوا صفقة مع بيتا فكا، يمكن تعرف المسلسل تاعهم. فيلم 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 انتاج Big Light ها ايش Big Light Production، Big Light Production اسم الشركة. هدول عملوا Man in the High Castle لامازون. Wow. اخذوا انا قرأت الكتاب وحضرت المسلسل لامازون. عن جد؟ روعة. قرأت الكتاب قبل كم سنة. شيء رهيب رهيب رهيب. وكنت متوقع المسلسل يكون أسوأ من الكتاب، بس طلع okay. في كثير طلع okay. Season 1 كان رهيب. Season 1 انا ما عنديش مشكلة فيه. لا لا، season 1 كان رهيب. Season 2 دخلوا شوي شغلات زيادة، تغاضوا عن شغلات وفاتوا side قصص، يعني قصص جانبية، بس مش سيء يعني، ما مش سيء، سيء. حلو، مش سيء، لا منيح، okay منيح، مش wow بس منيح. اما شوي طويل كان رهيب. انا بعرف انه season 2 وفي season 2 وفي 4 اذا كان مش غلطان. لا لا ما شفتش انا، اتاكد لك، ثواني ثواني. المهم Big Light Production تولوا المهمة انه يعملوا Warhammer series. بيعرفوا يعملوا سينما منيحة، اسا بيعرفوا يعملوا production رهيب الجماعة هدول. اسا ايش اختاروا قصة كتير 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 حلوة من Warhammer، لانه Warhammer صعب تاخدها كل ال universe وتعمل منه مسلسل، شبه مستحيل. المارينز لحالهن، ال Space Marines هدول entity بالقصة صعب تبنيهن بفيلم، صعب تبنيهن. They are fucking huge. هدول genetically modified humans، صعب تحطن بقلب ال frame. فهو وين راح وين راحوا ال production؟ راحوا على ال Inquisitors. بتعرفوا ال Inquisitors هدول زي ال Spanish Inquisition، ايوه، بس ال role تبعهم بال Empire انه هدول الايد اليمين تبع ال Emperor، عندهم full authority. اذا بيشوفوا planet فيه corruption وصعب يعالجوها militarily او diplomatically، عندهم صلاحية يبيدوا كل ال planet بكل انواع الوسائل. بيقدروا يفجروا، بيقدروا ينزلوا biological warfares، بيقدروا يفوتوا ينزلوا مارينز يعملوا full massacres، يعملوا planetary ايش بيقولوا genocide. فهدول ال Inquisitors عندن اعلى صلاحية بال Imperium، وهدول كتير مناسبين للمسلسل لانه لانه هدول عندن كل المعلومات عن ال lore، انه هدول عندن كل اسرار ال Imperium، القصة بالضبط. فكانت perfect idea انه يروحوا على ال Inquisitors، واني badass على الاخر على فكرة، اني مش بس يعني انت بدك تعطينا محاضرة عنها او بودكاست عنها. أنا بعدني novice فيها على فكرة، مش هالقد قوي في لازم. طيب لكان اتوقعوا بشي مرحلة رح نعمل بودكاست كامل عنها. okay، في season 4 والله Man the High Castle في season 4. فانا بلشت ب season 2، لسه بعدني عم بلحق. انا وقفت بعد 2 3 بعدني ما حضرتوش، وما كنتش عارف انه كملوها يعني. كملوها، وفي season 4 وفي كمالي كمان. لا في في comeback منيح. يلا كويس، لكان بنروح نحضرها، نروح نحضرها ونقارن مع يلا good times، good times، في اشياء منيحة لسه لقدام. Man the High Castle بتسوى تحضرها، بتنحضر مرتين وثلاثة كمان. لا انا عم رجعت اكمل احضرها بعد فترة لانه ما كنتش فاضي. يلا. طيب ابو شريك، تعال ننهي لانه تأخرنا كثير. okay، في اشي انت حابب تحكي او نحكي عنه لقدام اكثر او بمش لا مرحلة؟ لا فيش اشي خاص، بس انا برنامجك كثير عجبني. انا Star Wars، Star Trek حبيت جدا حبيبي حبيبي. وبدنا نحضر لنا حلقة، يعني بنبقى نحضر لنا حلقة كمان عن Mandalorian، وحلقة عن بنعمل ان شاء الله بودكاست كمان عن ال Man in the High Castle. واذا حدا بحب عنده اقتراحات اشي بكون ممتاز ممتاز. انا كنت لازم احضر اكتر هاي الحلقة بس كان عندي ظرف. لا كان ممتاز، انا برأيي الحلقة كانت ممتازة. يسلم. وبعد في عنا شو نحكي كمان. اكيد اكيد. انا بدي كمان اذا كان في عندك انت حابب تحط موضوع نحكي عنه بشكل يعني ممكن مش من المفروض يكون يعني كمان افلام ومسلسلات، اذا في عندك اشي كتاب او هاي كمان I'm for it يعني. انا انا حاليا مش بعقلي، انا بدي انام لسه صرت brain fart. Okay. لا انا لسه خلص بطل يشتغل العقل. لا شو المشكلة انه صح انه انا تعبان، بس عشان بالبودكاست، عشانك فايت بالجو، انت فايت بالجو، عندي ادرينالين من هون للساعة 4 الصبح هسه. والله. طيب okay، فشكرا للمستمعين والمشاهدين. والله شكرا للجميع، شكرا للجميع على المشاهدة. بتأمل انه نحسن جودة بتأمل نحسن جودة البث، وكمان نسيم ال graphics بجننوا حبيب قلبي، عن جد ما فشوني حكى عليهم. شكرا شكرا حبيبي. انا قصدي يعني بشكل عام انه بتعرف اذا بتشوف في podcasting يعني اللي انا بتابعهن، الشباب يعني ما شاء الله عليهن، يعني عندن امكانيات اكتر من ناحية visually، يعني تعرف تحط يدخلوا صور memes، يدخلوا فيديوهات تعليق، في نتطور في هن لا هن عندن تجربة سنة ونص، احنا بس حلقتين يعني. فان شاء الله هيك نوصل لمرحلة اللي يكون في عنا full control على كل شيء. 100%. شكرا كثير انك انت اجيت، وانا بقدر هذا الاشي كثير حبيبي. انا دايما معك، قلت لك يلا نحن بظهرك. لا يا زلمة، بعدين بصير الناس تفكر اشي تاني. لا لا لا، امزح امزح. ايه ظبط لي، اسمع ظبط العنوان. نبقى بنحكي ان شاء الله عن قريب الحلقة القادمة. بابا نظبط العنوان. كون على اتصال، قول لي اذا كان في عندك اشي هيك حابب تضيفه. ماشي 100%. صبابا. قول لي شو معنى سيم. خلينا نرجعه. stop ال live streaming اول اشي وبنكمل على يلا.